الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما قضيت اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت
نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك، لا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اغفر لنا كل ذنب واحفظنا من كل جنب وفرج عنا كل كرب. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى ولما تحب من العمل وترضى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم سلمنا ولا تسلمنا، وامنحنا ولا تمتحنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وبطن لا يشبع، وعين لا تدمع، وعمل لا يرفع، ودعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من السمعة والرياء والشقاق والنفاق. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا ندعوك دعاء من خضعت لك رقبته ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه وذل لك قلبه، أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا من النار. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا، واجعلنا من المقبولين.
اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مدينا إلا قضيت عنه دينه، ولا مدينا إلا قضيت عنه دينه، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب وحدنا. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب وحدنا. اللهم طهر مجتمعنا من الرذائل والفسوق والعصيان، وطهر ألسنتنا من الكذب والشتم والبهتان، وطهر ألسنتنا من الكذب والشتم والبهتان والغيبة والنميمة. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المصلحين والعلماء والدعاة. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم استر بناتنا وأخواتنا وأمهاتنا وزينهن بالحجاب. اللهم استر بناتنا وأخواتنا وأمهاتنا وزينهن بالحجاب. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، يا كاشف السوء، اللهم اكشف السوء عن إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم اكشف عنهم السوء، اللهم اكشف السوء، اللهم اكشف السوء عن إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم فرج همهم ونفس كربهم واجمع كلمتهم معهم. اللهم فرج كربهم ونفس، اللهم نفس، اللهم نفس كربهم وفرج همهم، اللهم اكس عاريهم وأطعم جائعهم،
اللهم اجمع كلمتهم، اللهم ارفع رايتهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، واجعل الدائرة لهم لا عليهم. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بخير فيسر له أمره وارض عنه يا رب العالمين، ومن أرادنا والإسلام بشر فإنا نجعلك في نحره ونعوذ بك من شره. اللهم اكفناه بما شئت وكيف شئت. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واخصص من بينهم أمير بلادنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم عليك بالظالمين المغتصبين، اللهم عليك باليهود الظالمين المغتصبين، اللهم انتقم لنا منهم، اللهم إنهم لا يعجزونك، اللهم إنهم لا يعجزونك، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبخ فيهم أحدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.